السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. النهارده ان شاء الله اولى حلقات البرنامج الجديد بتاعنا وصفات واسرار، هنقدم فيه وجبات حادق وحلو للفطار في رمضان. كل سنه وانتم طيبين. هيبدا النهارده ان شاء الله اول حلقاتنا، هنعمل وجبه للفطار سهله وسريعه، مش هتقعدي في المطبخ كتير، وكمان هنعمل طبق حلو اوعدك ان شاء الله هينجح معاكي من اول مره. يلا نقول بسم الله ونبدا مع بعض. اول وصفات الحادق بتاعنا النهارده هو طبق مكرونه بالبشاميل بالفراخ والسبانخ. طبعا احنا عارفين ان السبانخ ولادنا مش بياكلوها كتير وهي مفيده جدا، فلازم ندخلها لهم في الوجبات بتاعتنا. معانا المقادير النهارده 300 جرام مكرونه مسلوقه عادي جدا اي شكل، معانا 200 جرام سبانخ متفرزه او طازه، معانا ربع كيلو فراخ بانيه صدور فراخ او وراك براحتك خالص، وهنقطعها قطع صغيره، معانا بصلايه متوسطه، معلقتين توم مفروم، والتوابل بتاعتنا سهله جدا ما فيهاش اي حاجه، ملح وفلفل اسود وكمون وكزبره وبابريكا. معانا بقى لطبقه البشاميل معانا طبعا اللبن، ومعانا معلقتين دقيق، وهناخد معاهم معلقه زبده. يلا نقول بسم الله ونبدا مع بعض. اول حاجه جبنا طاسه على النار، وهنبدا ننزل معانا بماده دهنيه، زيت سمنه زبده براحتك خالص. نحط بعد كده البصل، اول ما يبدا يعني يدبل كده شويه وتطلع ريحته هنبدا ننزل بالثوم. اي حاجه ولادك مش بياكلوها دخليها له في الاكلات اللي زي دي، سبانخ، مشروم، خضار، فلفل. الاكلات اللي زي دي الولاد هيحبوها جدا وهياكلوها منك على طول، وهي كلها قيمه غذائيه. هننزل بفص ثوم كده تمام. طب ممكن تعمل الوصفه دي بلحمه مفرومه؟ طبعا ممكن جدا، نستبدل الحشوه دي باي حشوه تانية احنا عايزينها. لحمه مفرومه بالخضار بالفلفل مشروم، لكن هي بصراحه طعمها حلو جدا. الفراخ مع السبانخ طعمها تحفه. انا اول مره في حياتي كنت اعملها، كنتش متخيله طعمها يبقى حلو كده. هنزل بالفراخ بس هبدا بقى اديني تشويحه كده، مش هنقلبها كتير عشان الميه بتاعتها ما تنزلش وتنشف مننا. الليمونه دي بقى هنعمل بيها ايه؟ خليكم معايا وهقول لكم كمان الميه دي ايه برضو هنقولها. ممكن نستعملها دي كوبايه ميه سخنه، وممكن نستعمل مكانها شوربه، كوبايه شوربه مرقه عاديه او كوبايه ميه سخنه. وده لبن عادي مش سخن ومش اي حاجه، من العلبه على طول تمام. اول ما الفراخ تبدا لونها يغير معانا هنبدا ننزل بعد كده باللبن عليه، بس لونها يغير الاول. الحلو بتاعنا النهارده بقى هنشتغل فيه، هنعمل كنافه فور سيزون، يعني 4 تزيينات للكنافه. ممكن تستغلي كل تزيين فيه لوحده، وممكن تعمليها في طبق كده بيبقى غالي جدا من بره وعلى الفاضي، يعني احنا بنشتريها من بره غاليه، انا مش عارفه ليه بصراحه، بس هتعمليها في البيت احلى واقيم، وتبقي ضامنه كل حاجه فيها، وارخص بكتير. انا سلقتها سلقه عادي خالص، يعني مش خفيف ومش مهريه، عاديه خالص اي شكل. الريحه فظيعه، مع اني لسه حطيت التوابل، بس ريحه البصل مع الثوم مع الفراخ رهيبه. هنبدا ينزل بقى بكوبايه اللبن تمام.
وهنتبل بقى الحاجات دي. هنحط معلقة كده كمون، معلقة كزبرة، معلقة بابريكا، ومعلقة فلفل اسود. دي هنظبط الملح براحتنا بقى خالص. انا مش من انصار وقفة المطبخ كتير بالذات في رمضان، يعني رمضان اصلا مش معمول علشان نقف في المطبخ 60 ساعة نعمل المحمر والمشمر. احنا نعمل وجبة حلوة غذائية فيها كل العناصر الغذائية اللي بنحتاجها لينا ولأطفالنا، ولكن مش هنقعد في المطبخ بقى طول النهار ونعمل مواعين قد كده أنا دايما من أنصار الأكلة اللي هي كلها تبقى أكلة واحدة بس فيها كل القيمة الغذائية اللي إحنا وأطفالنا محتاجينها. تمام، أنا هسيب دي كده على النار شوية وهعلي عليها كمان سيكة. تمام، دي كوباية زي ما قلنا مية سخنة مغلية، أو كوباية مرقة، كوباية شوربة. دي بقى كوباية سلق المكرونة، يعني المكرونة بعد ما سلقتها وصفتها المية بتاعت سلق المكرونة أنا هاخد منها كوباية، ودي مهمة جدا هتمسك معانا الوصفة وتخلي طعمها حلو جدا. تمام، احنا ممكن بقى على العين التانية نبدأ نشتغل في البشاميل عشان لما نخلص الفراخ يكون كله خلص مع بعض. الحلة اللي احنا هنستعملها على ما الفراخ تكون استوت معانا شوية نكون احنا عملنا البشاميل. هناخد الزبدة معلقة كده، ناخد حتة كمان، فينا زبدة لازم نحط سن زيت عشان ما تتحرقش. اوكي، طيب هننزل عليهم بمعلقة معلقتين دقيق، نقلبهم كده كويس. اول ما الدقيق يعني نلاقيه شمينا ريحته كده بدا يستوي مع الزبده، هننزل على طول بنص لتر لبن. تمام اهو، نص لتر لبن بس كده، وبالمضرب السلك بقى مش هنسيبه عشان ما يكتلش معانا. تمام، هننزل بالمكرونه وهننزل بالسبانخ. هنقلب بقى كل الموضوع ده كده مع بعضه. بصوا هنضربه ضربا مبرحا، يعني هنقلب جامد عشان كله يدخل مع بعضه. طبعا لسه معانا كوبايه المرقه او كوبايه الميه السخنه، ومعانا كوبايه الميه بتاعت سلق المكرونه. تمام، هنا ما ننساش نقلب كده كل شويه عشان ما يتربعش مننا. بريحه خطيره رهيبه رهيبه بجد، اللهم اني صايمه. كده خلاص هنطفي هنا ونقير على عين بارده عشان ما يفضلش شغال معانا كده في العين. خلاص نبدأ نتفرغ اللي دي معانا. طيب هنبدأ نحط كوباية المية وكوباية السلق بتاع المية بتاع المكرونة، وعصرة ليمونة كبيرة.
كلكم هتستغربوا الليمون مع الاكله كده، بس هي بتدي طعم خرافه جدا بجد. سبانخ مع البشاميل مع عصره الليمونه دي هتدي طعم، هتنقل الطعم في حته تاني يعني. بس احنا هنسيبها على النار هنا كده، نسيبها يعني 5 دقايق بالظبط. يعني ايه الميه بس الصوص ده يبدا ينشف شويه معايا، والمرحله دي هنظبط فيها الملح. لو محتاجين يعني سنه ملح كده هنحط سنه ملح كمان. تمام. خمس دقايق بقى هنطلع فاصل ونجيلكوا كمان 5 دقايق يكون المكرونه استوت معانا. دكتورة مها متوفرة بالهرم وحدائق الأهرام، ومتوفر خصم خاص على العلاج الشهري والتعاقدات، ومتوفر بيع جميع النواقص والأعشاب الطبية. ورجعنا من الفاصل، خلاص المكرونه بتاعتنا استوت كده، والبشاميل كمان جاهز، وجبنا صينيه بايركس. تمام. ودهناها باي ماده دهنيه، سمنه زبده زيت اي حاجه. هنبدا ننزل فيها المكرونه بتاعتنا. بصوا ريحتها تحفه والله بجد، ريحتها حلوه جدا. يعني ولادك مهما كانوا مش بيحبوا السبانخ هياكلوها، مش هيحسوا اصلا بطعمها ولا يحسوا بيها. اتكلم دلوقتي بقى على قيمه السبانخ دي، بقى اسرار الوصفه بتاعت النهارده في برنامجنا وصفات واسرار. هنتكلم عن سر السبانخ. فيها كميه فيتامينز انت لو تعرفيها مش هتقطعيها من البيت لاولادك بالذات. اولا هي انتي اوكسيدانت عالي، مضاد للاكسده عاليه جدا. فيها كميه فيتامينات، فيتامين سي، فيتامين الف، مفيده للبشره جدا، مفيده للبشره وللشعر. كلها فيتامينات، املاح معدنيه مفيده جدا لتنظيم ضغط الدم. تمام. يعني انت لازم على الاقل مره في الاسبوع تاكلي ولادك سبانخ باي طريقه. اوكي. احنا هنا هنحط بقى جبنه الموتزاريلا. الموتزاريلا هتديني لون ولكن مش هتديني طعم. هحط معاها كمان سنه جبنه بارميزان علشان تديني بس طعم يعني حلو كده. تمام. هنخلص موضوع الجبنه ده وهنحطها في الفرن. فرن طبعا مسخن مسبقا على درجه حراره 180، بتقعد تقريبا معانا من 25 دقيقه ل 30 دقيقه بس كده، وهتبقى جهزت معاكي احلى مكرونه بالفراخ بالسبانخ. وزي ما قلنا ممكن الفكره دي نعملها خضار مع السبانخ، جبن مع السبانخ. المهم اللي احنا ندخل لاولادنا السبانخ بطريقه اسبوعيه يا جماعه. السبانخ مهمه جدا جدا جدا، هتديهم طاقه من غير سعرات حراريه، ما فيهاش سعرات حراريه تخلي الجسم يتخن، مفيده للبشره، مفيده للشعر. بجد لازم كل اسبوع في وجبه سبانخ في البيت كده. ممكن طبقه الجبنه دي ما تحطيهاش، ممكن تكتفي بالجبنه اللي بتتحط بعد البشاميل، بس انا بحب يبقى فيها كده مطه، فبحب احط جبنه قبل البشاميل وبعد البشاميل. تمام. هننزل بقى طبقه البشاميل بتاعتنا. ممكن ما تحطيه زي ما قلنا الجبنه اللي انا حطيتها الموتزاريلا دي قبل البشاميل، وتكتفي بالجبنه اللي تتحط بعد البشاميل عشان تديها لون بس كده. بتحبي بقى الجبن زياده ممكن تحطيها زي ما انا حطيتها كده. بس اهم حاجه بس نوزع البشاميل كويس بس كده. البشاميل مش تقيل ومش خفيف، يعني ايه القوام بتاعه والسمك بتاعه كويس جدا. معلقتين دقيق على معلقه زبده بس. هنبدا نحط الجبنه بتاعتنا زي ما اتفقنا. احنا حطينا بارميزان وموتزاريلا، ممكن تحطي الميكس اللي هو شيدر وموتزاريلا، ممكن تكتفي بالموتزاريلا وممكن ما تحطيش حاجه خالص. بس كده يا ستي، شفتي السهوله؟ سهله جدا وحلوه جدا. خلصنا كده البشاميل. هنبدا بقى نحطها في الفرن
قلنا فرن ساخن، بس في الرف الوسط، في الرف الاوسط على درجه 180. هنقعدها تقريبا من 25 دقيقه. لاحظ ان كل حاجه مستويه 25 دقيقه بالظبط، وهرجع لكم تاني اوريكم بقى الشكل بعد ما تستوي ايه، وناخد الحلو مع بعض. استنونا.